النوبك السكرتيره معناها خلت لي ارقام وبطلت هي. اوش نعطيك الاسوام احنا اللي نخدموا بيهم وانت تفهم القضية بالضبط. عندك خويا سرقه موصوفة النوبك ب 500 دينار، خويا كان فما ترويج مادة مخدره النوبك ب 700 دينار، كان عامل جريمة قتل عامد خويا النوبك ب 2000 دينار. اي خويا توا تاجب تقول لي نوع القضية نتاعك باش نتفاهموا في السوم قبل كل شيء. ولا ما عنديش حتى قضية. شو ما عندكش حتى قضية؟ ما بسم الله ما عندي حتى قضية اللي يقول لي. لا خويا شوف لي ترى، شوف لي شنو هي قضيتك انت، تفكر روحك شو عملت. ما عملت حتى شيء. خويا راهو نهار المحكمة نتاعك مالا كان ما نحضرش انا راهو يصدروا فيك بطاقة ايداع بالسجن راهو. ما يصيرش يا خويا، ما يصيرش. اعطيني اسمك وحنبعثوا للحاكم تحقيق. اعطيني. انت شنو بالضبط انت معناها السكر والتشويش؟ لا سكر لا تشويش لا حتى شيء. طب ماش عملت جريمة قتل عمد؟ هيك قتل عمد ممكن نعطيك التليفون نسيب الدنيا. لا يا خويا مو تنجم تكون هارب انت ولا recherché ولا ما فاقوش بيك. هارب. انا نسكن في المركز.